حبايبي، هسه كملنا الخطوة الثانية. الخطوة الاولى من غسلنا السطح، وهسه من فرشنا الثاني. هسه راح نشيل المسبح ونخليه بالنص. يلا، تقدرون تشيلونه؟ المسبح كلش ثقيل شباب. يلا، اي، خلوه بالنص. ما جبتوا سكينة؟ احنا كيف الحال؟ بيدينا. يلا. حمودي، تعال، ميله ميله. يلا، ساعدك. يا الله، عاشت ايدك حمودي. حمودي جاب السويتش مال الدراجة مالته، راح يفتحها بيه. يلا، هناك هناك. خلينا نشيل. هاي العلبة الأولى. هاي وقف لحظة. حيدر، ليش؟ هاي القطعة الثانية. حتى الرأس نرفعه. لا، هذا الكتالوج مال المسبح. اوب، هذا الثقل. هذا. يا الله، طبعا قطع تركيب. هاي الحدايد مالت المسبح تكون دايرة ما دايرة 360 درجة. بعد شيء. هاي. والله خاف تعطينا اياها هدية. يا شباب، فرق هي هذا طلع برا او خلي هناك بالزاوية. تمام، هسه ندلع اول خطوة هنا او خطوة هنا. اول شيء تعال افتح لنا هذا، افتح لنا اياه. شوفوه، يلا عاش ايديكم، افتحوه. هي هي. تعال افتح. واو شباب، الالوان بدات تعكس، فشي خرافي. لا تخلون كسره. اها ها، خلوه بالنص. عاش ايديكم يا ابطال. افتح بعد، ترى بعد اكبر. لا، افتح، اسحب عليه، هاك، اسحب عليه، اسحب بعد، اسحب اسحب بعد بعد، اسحب. اها ها شباب، صار عرض السطح. بسم الله، يلا قوم قوم، يلا اسحب من هناك عليك. طبعا اهم شيء نفتح ذني. تعال افتحن حمودي. وقف، هاي من عين. عاش ايديكم. هاي افتح.